صباح النور، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اليوم البنات غادي نفطروا ومن بعد غادي نمشيو لل DPO، حقاش تحل البارح وانا ما مشيتش ليه البارح. المهم خليكم معايا، اليوم غادي نوريكم شنو دايرين فيه، واش كاينه شي offre في شي حاجه. المهم خليكم معايا تكتشفوا كلشي. دابا ها نتوما غادي نضرب بكم دويره خفيفة وغادي نصور لكم، واللي ما بانش ليها شي حاجة تقدر دير pause وتشوف على خاطرها. المهم البنات، حقاش كاين الزحام بزاف، ما بغيتش نبقى واقفة بزاف وسط الناس. المهم غنصور لكم غير اللي قديت عليه وغنوريكم les offertes اللي كاينين في الماعن، غادي يعجبكم بزاف. هانتوما نخليوكم معايا، انا غنوريكم كاع les offertes اللي كاينين في الماعن وهذاك الشيء كله اللي حاطين هنايا. انا غنصور لكم بشوية باش تشوفوا البنات. هانتوما البنات هاد هانتوما البنات كاين حتى التمر ديال المجهول، ها هو دايرين ليه غير 6.39 اورو. عرفتوا هذا طاروا به المغاربة في الصراحه، كانوا بزاف المغاربة اليوم، كلشي خدا منه في الصراحه. صافي هنا البنت رجعت للدار، غادي نصور معاكم هاد، نحل معاكم هاد الماكينة اللي خديت ديال الخبز، هاد العجانه. خليكم معايا نشوفوها كيفاش دايرة. ما عرفتش واش غادي تصدق ولا لا. المهم غير غامرت وخديتها فاش كانت خاسرة ليا ديالي، كنت كنقلب على وحده، وملي لقيت هاد الهميزه هادي قلت نغامر، واخا الثمن ديالها هابط بزاف، دايرين فيها تخفيض زعما خيالي، ما عمرني في حياتي ما لقيت بحال هاد التخفيض. قلت نجربها ماشي مشكل، 32 اورو ماشي شي حاجة. المهم كيف ما شفتوا هنايا البنات فيها ثلاثة الريوسه. صافي كيف ما شفتوا البنات فيها ثلاثة ديال الريوسه هنايا، وهاد التشوطوله ديالها البنات كتهز 4.5 اترو. يعني تتهز تقريبا شي كيلو كيلو ونص ديال العجينة الا بغيتي تعجني. ولكن انا ما بغيتش، ما غاديش نعمرها بزاف بالعجينه. تقريبا غادي نقدر نبدا نعجن فيها غير كيلو، حقاش ما بانش ليا شي زعما صحيحه بزاف ولا باش نتكيس عليها، راكم عارفين. صافي كيف ما شفتوا هنايا البنات فيها دوك الرجيلات لتحت، دوك الرجيلات لتحت، une fois كتحطيها صافي كتقبط، كتشد في الارض في البلاصة اللي كتحطيها فيها، ما كتبقاش تزعزع فاش كتبدا تعجن، يعني ما كتبقاش تلعب كتمشي وكتجي، غير كتحطيها كتلصق. صافي. وفيها البنات الدرجات ديال السرعة فيها من 1 حتى ل8 على حساب انتي شنو درتي فيها، واش كتعجني، واش درتي فيها واش دايرة فيها الخبز بغيتي تعجني، ولا دايرة فيها بغيتي تطلعي كيكة. مهم على حساب انتي اشنو بغيتي ديري فيها. صافي قلت انا جبتها اليوم، كنت déjà ما عنديش الخبز، الفرصة نيت باش نجربها معاكم ونقول لكم كيفاش دايرة في العجينة ديالها، في الخدمة ديالها. صافي درت البنات، صافي كيف ما شفتوا درت الدقيق وكل شيء والملحه والخميره وحطيتها كتعجن. درت البنات السرعة 2، مهم غير 1 ولا 2 راه كدلك العجينة، كتجمع العجينة. اما الا درتي 3 ولا 4 ولا 5 وانتي غاده كتبقى تزرب بزاف وكدير لك صداع، وبحال كطير داك الدقيق كامل اللي كتعجن، فهمتوا؟ يعني غير 1 ولا 2 راه بركة، غير السرعة الاولى ولا الثانية راه بركة. صافي كيف ما شفتوا هنايا طيبت البطيبيطات ديالي. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، ونخليكم على خير. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. السلام عليكم.